سوف تتطرق هذه الوحدة لكيفية كتابة مقترح أولي للمشاريع. سننظر في أهم النقاط الأساسية التي يجب أن يتضمنها المقترح الأولي للمشروع، والفرق بين المقترح الأولي ومقترح المشروع. يعد التخطيط أحد أهم المراحل التي يتم بناء المشروع بالكامل خلالها، من خلال تخصيص الموارد البشرية والمالية واللوجستية، بالإضافة إلى أن التخطيط الجيد يشكل خارطة طريق واضحة للمشروع، ويساهم بالتنبؤ بالتحديات المحتملة التي قد تطرأ أثناء تنفيذ المشروع وكيفية تجاوزها. والفشل في عملية التخطيط هو تخطيط لفشل محتوم للمشروع، ويؤدي إلى خسائر قد تؤثر على استدامة المؤسسة. المقترح الأولي للمشروع هو موجز لمقترح المشروع، يتضمن وصفاً موجزاً لفكرة المشروع والأهداف التي ينبغي الوصول لها والأنشطة والنتائج المتوقعة باختصار. يختلف المقترح الأولي للمشروع عن مقترح المشروع من جانبين: الأول، في بعض برامج التمويل التي تستقبل بالعادة عدداً كبيراً من المقترحات، تحتاج الجهات المانحة إلى مقترح أولي للمشروع قبل تقديم مقترح كامل، بحيث تقرر ما إذا كان المشروع المقترح يتماشى مع أولويات برامجها. ثانياً، يقدم المقترح الأولي للمشروع إلى الجهات المانحة دون دعوة رسمية لتقديم مقترحات، بحيث تعرض فكرتك الأولية عليهم وتجذب اهتمامهم، أو تقدمه للجهات التي تفضل فهم مشروع من خلال ملخص موجز بدلاً من وثيقة اقتراح كاملة. ربما يختلف نموذج المقترح الأولي للمشاريع من جهة مانحة إلى أخرى، أو تختلف المسميات للأقسام، ولكن في النهاية سيتم طلب نفس المعلومات الأساسية التي سنستعرضها هنا، مع إمكانية إضافة أي معلومات أخرى. تذكر دوماً أن المقترح الأولي للمشروع سيكون من 2 إلى 3 صفحات كحد أقصى، فهو ملخص لمقترح المشروع، فكن خلاقاً في كتابتك لمقترح المشروع. يبدأ المقترح الأولي للمشروع عادة بذكر اسم المؤسسة المقترحة، ومن ثم عنوان المقترح. يجب أن يكون عنوان المقترح مميزاً ويقدم معلومة وخلاقاً. يمكن تقسيم العنوان إلى جزئين: الأول قصير يلفت انتباه القارئ، والثاني طويل يتضمن معلومات حول فكرة المشروع. يبدأ المقترح الأولي للمشروع بخلفية أو معلومات أساسية حول فكرة المشروع، بحيث تجيب عن الأسئلة التالية: من أين أتت فكرة المشروع؟ ما هي المشكلة التي يحاول المشروع حلها؟ لماذا من الضروري معالجة المشكلة المحددة؟ ما الذي تم فعله لحل المشكلة؟ كيف يختلف هذا المشروع عن أي مشاريع سابقة؟ وهنا يجب أن تظهر المشروع على أنه فكرة خلاقة ويختلف عن باقي المشاريع. عادة ما تكون هذه الخلفية عبارة عن 300 كلمة كحد أقصى. بعد كتابة خلفية المشروع وتحديد المشكلة التي سيعالجها، يتم كتابة أهداف المشروع. بالاعتماد على حجم ومدة المشروع، يتم تحديد الهدف أو الأهداف التي سيحققها تنفيذ هذا المشروع، ويجب أن تكون هذه الأهداف ذكية، أي محددة وقابلة للقياس وقابلة للتحقيق، ومهمة وترتبط بالمؤسسة والفئة المستهدفة ومحددة بوقت. وكذلك يجب أن ترتبط أهداف المشروع مع الأهداف الاستراتيجية للمؤسسة. يتم بعدها سرد ملخص الأنشطة التي من المخطط تنفيذها لتحقيق أهداف المشروع. وفي المقترح الأولي للمشروع يتم سرد الأنشطة بشكل مختصر بدون الدخول في التفاصيل لكل نشاط، ولكن يجب أن ترتبط الأنشطة بتحقيق هدف أو أهداف المشروع. يتم تحديد المدة اللازمة لتنفيذ هذا المشروع بعدد الأسابيع أو عدد الأشهر، دون ذكر تاريخ بداية ونهاية المشروع. ويتم تحديد المدة بناءً على الأنشطة التي تم ذكرها، بحيث تتناسب مدة المشروع مع عدد وحجم الأنشطة المنوي عقدها. وهنا يمكن تقسيم المشروع إلى عدة مراحل وذكر هذه المراحل فقط في المقترح الأولي للمشروع. فعلى سبيل المثال، يمكن أن تكون المرحلة الأولى التحضير، توقيع اتفاقيات الشراكة ومذكرات التفاهم واختيار المشاركين. المرحلة الثانية: التدريب، تنفيذ التدريبات الخاصة بإقامة المشاريع الريادية. المرحلة الثالثة: التنفيذ والإغلاق، تنفيذ المشاريع الريادية على أرض الواقع ومتابعة الجلسات الاستشارية مع المشاركين واختتام المشروع. ومن ثم يتم إدراج مخرجات المشروع
والتي يجب أن تكون ذات صلة مباشرة بأهداف المشروع، وهي عادة العناصر التي ستتحقق من تنفيذ هذه الأنشطة والتي ستحقق أهداف المشروع. بعد كتابة مخرجات المشروع، يتم التطرق إلى الفئة المستهدفة للمشروع وآثاره. وسيكون هذا القسم مهماً للحصول على قبول من الجهة المانحة، حيث تركز العديد من الجهات المانحة على فئات مستهدفة محددة في برامجها، مثل النساء والشباب والأشخاص في وضعية إعاقة أو الفئات المهمشة. وينبغي أن يتضمن كذلك الفوائد المتوقعة من الناحيتين الكمية والنوعية، ومتى وأين ستحدث، والافتراضات الأساسية والأسباب التي يمكن أن يتوقع بها تحقيق هذه الفوائد لمجموعة محددة من المستفيدين، كذلك الاعتبارات المتعلقة بكيفية تقييم الآثار ومن سيقوم بتقييمها. أما بالنسبة لإدارة المشروع، فيجب أن يوضح هذا القسم كيفية تحقيق الأهداف وكيفية إدارة المشروع وتقييمه، وينبغي أن يتضح من سيقود المشروع، وهنا نعني المناصب وعدد الأشخاص الذي سيحتاجها تنفيذ المشروع، وما هي الأدوار والمسؤوليات التي سيطلع بها مختلف الأشخاص المسؤولين عن مهام مثل الإدارة المالية والبرامج والمتابعة والتقييم. وفي آخر جزء من المقترح الأولي للمشروع يتم ذكر المبلغ الذي تحتاجه المؤسسة لتنفيذ هذا المشروع. وقبل إعداد الميزانية، من الضروري الحصول على نظرة عامة على المدخلات اللازمة لتحقيق الأهداف، وقد تكون هذه على سبيل المثال الموارد البشرية وتكاليف السفر والمركبات والمعدات واللوازم والخدمات والأعمال والمرافق والمصروفات العامة. وعند كتابة المقترح الأولي للمشروع يتم ذكر البنود الرئيسية للموازنة بمجموع يغطي فترة المشروع دون الحاجة لذكر التفاصيل الخاصة بكل بند، وهي على سبيل المثال الرواتب الخاصة بفريق العمل على مدار المشروع، المصاريف الثابتة وهي مجموع تكاليف استئجار المكتب، تكاليف الكهرباء والهاتف والإنترنت وإلى آخره، المصاريف التشغيلية وهي مجموع تكاليف الحبر والقرطاسية وأدوات مكتبية وأخرى متصلة بالمشروع، التجهيزات والمعدات الخاصة بالمشروع، مجموع تكاليف الأنشطة. لا بد كذلك من ذكر أي مصادر تمويل أخرى متوفرة أو سيتم توفيرها في المشروع في حال كان المشروع يحتاج إلى أكثر من جهة ممولة، كذلك مساهمة المؤسسة المنفذة للمشروع في حال كان هناك أي نسبة للمساهمة. إن عملية كتابة المقترحات الأولية للمشاريع هي عملية دقيقة، حيث يجب أن تعكس فكرة وخطة المشروع المتكاملة وحاجة الفئة المستهدفة التي تعمل معها مؤسستك، بالإضافة إلى بيان أهمية هذا المشروع في حل المشكلة. كل هذا فيما لا يزيد عن 3 صفحات، بحيث يتم إقناع الجهة الممولة بأهمية هذا المشروع. اعرض المقترح الأولي للمشروع على فريق مؤسستك وخذ رأيهم بما تم كتابته، كما يمكنك الاستعانة بأصدقاء ومؤازري المؤسسة لأخذ رأيهم وقراءة المقترح، حيث سيفيد رأيهم في تطوير هذا المقترح. في حال تم رفض المقترح، يمكنك طلب سبب الرفض من الجهة المانحة، بما يمكنك من تطوير هذا المقترح بناءً على رأيهم. وفي النهاية، تذكر دائماً أنه لا بد للمشروع أن يعكس استراتيجية مؤسستك وحاجة الفئة المستهدفة بما يتماشى مع أولويات الجهات المانحة، وإلا لن يتم تمويله.